السلام عليكم، هلا والله بالاعزاء، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. رجع لكم فيديو جديد. اليوم الفيديو مصور لكم على الحيوانات اللي عندنا والطيور وتفاصيل اكثر. ووصلت لنا حجوله، تعالوا شوفوا الحجوله اللي وصلت لنا. طبعا حجوله هديه لنا. تعالوا شوفوا اللي وصلنا وصور لكم الطيور، شنو ما شنو صاير، ويلا let's go. اي شباب، اول ما نبدي وياكم بالطيور، شو تشوفون؟ شنو وصل لنا؟ وصلت لنا هديه، هديه من ال page اللي نشرته انا هم، يعني والله ما هيك ما نشرت لكم يعني مو دعم، فهو فقلت لكم روحوا اشتروا من عنده، هو ال page نفسيته. فخابرني قال لي اكرم، راس النواة، قال لي ترى شلنا على ال group او على هي يوتيوب. قلت له ناشركم على يوتيوب. قال لي okay، عشانك عجوله هديه. مثل ما تشوفون، هاي وصلت لنا العجوله، الاسم اكرم الصياد ورقمي والمحافظة والبصرة والسعر واصل، سعر واصل، يعني مجانا وصل لنا هذين الحجوله. نشكر شكر خاص لل page اللي هو طهر لنا هديه. لا تنسون اللي يشتري من عنده، هذا هو ال page ماله هنا، بس تخابره يومين او يوم واحد او 40 24 ساعة يوصل لي، 24 ساعة يوصل لك. هذا page هم هنا، بس يكتب حجول الطائر، كلش خوش حجوله واصليه، حجولتهم بعدين انا جربتها، حجوله اصلية. المهم اليوم اسوي الطيور، راح اراويكم شنو عندنا ما عندنا، وكمل الفيديو للنهايه. نسيت اقول لكم، ذني 40 حجل، 40 حجل ذني سعرهن ما يقارب 13,000. انا اخذت من عندهم 13,000، وصل لي هديه، ذني بلاش. هي شلون هديه؟ والله هديه حلوه. يعني يفيدنا احنا هنا نضمهن ونحجل بهن. مثل ما شوف الطيور مالتنا كلهن محجلات، اللهم صل على محمد، طيورنا كلهن محجلات ويمن مدارين مداره full. جاي يجهز وجبة كلش قوية للوت. مثل ما تشوفون، هذين كلهن لوت، هذين كلهن لوت، جاي نجهز للوت. شوف البيض، شوف البيض. هناك عندك فرخين فوق. اي، هم جاي طمعت للمتابعين، يعني انا بيض والله وكله جاي طمعت للمتابعين. حسن الصياد يجيني ياخذ والاصدقاء يلحق يلحق، بس هسه حاليا مرة بعد تطيب نوطي نطت وايد. طيب والله وايد، بس يجي لي ما نطت وايد. وعندنا زاجل معزول بوحده، شلون زاجل معدل؟ زاد المعدل. بعده مخلف. عندنا ذن زواجل مثل ما تشوفون ولوت، لا يا لوت، تور، ذن تور تور. كلها زواج، زواج ودشش. دشيش. وانا عندي فروخ تور. انا نسيت اقول لكم، هنا أنا مثل ما تشوفون، شوف الساعة شلون فرقت، هاي الساعة شلون فرقت. راح فلشنا الابراج وسوينا خانات جدد، والخانات نزلنا حدر، وهاي البرج راح الفلشه، يعني راح يصير ترتيب على الطيور. ان شاء الله يعجبكم. دائما انتم تقولون بالتعليقات رتب. تاخرت وايد ما صورت لكم فيديو على الطيور، قلت ما اصور لحد ما اكمل الابراج، بس بعد هذا الفيديو لعيونكم. وهم الحجوله وصلنا، طبعا من الحجوله صار لنا اسبوع اسبوعين عندنا، من الحجوله اسبوعين عندنا وصلنا، بس ما لحقت اصور والله، شمعانة الفنا. المهم هذا البرج راح يتفلش يمينه، بس بعد ماكو فرقه والله، كله بالشغل قاضينها. كل الطيور محجلات باسمي. فش راح نسوي ايمن؟ ليش ما انا وياك نحجل كل حمامه حجلين؟ صار عندنا حجوله وايده، كل حمامه حجلين. يا عاد بس لا، انا اريد كل واحدة حجل احسن. يعني عندك بيض وايد ها؟ بيض وايد، فراخ وايد هم بعد ما حجل. اي، مثل ما تشوفون الساحة كذا تنظيف. هذا انا البرج راح انزله حدر، بس خليه يوم يبقى الفرخ بيه بعده، فرخ هذا مال خانه، خليه يتعلم شوية. طبعا نص الفروخ اللي بالخانه ما تنبغى، بس هذا راح اصور لكم الطيور اللي عندنا حدر. هاي بعدني ما فاتح التصوير او عندك، ان شاء الله خير. هاي الخانة عندنا الزواجل الاصلية، شوف شباب، بيضت اثنين بيضتين. هاي الخانة الجديدة بيضة واحدة لو بيضتين؟ بيضتين، واحدة جوا هذيك. لا، بيضتين. هاي بالخانة الجديدة ما شاء الله. تو الساعة نظفتهن هم. عاش ايدك، دائما تنظف الخانة، okay؟ نظفتهن وطيبتهن عدل. إيه، بس لا تنظيف الماء مضروب، هذا نظفنا عدل. okay ولا مو okay؟ okay، بس عندهم بيض انا. لا، شنو عندك؟ هاي هنا مخلينا ايمن الدجاج ينقر بالشبك. صار عندنا خطأ هنا. ينقر بالشبك لان اكو علف حدر. مو صحيح؟ يلا فلت. عندنا الفرق كله، يعني الفرق قبل لا اخليه بالخانه كان فوق، قبل لا اخليه بالخانه صار بيحصف من فوق السطح. كان وياه واحد بس مات. اي، كان وياه واحد بس مات، ثاني من كان فوق صار بينحصف. هذا ما يظل يعيش، راح يموت. من حطينا شبش ابد ماكو بق، بس هذا من فوق السطح وصار بيها الحب وذني امهاته. هسه جوز اذا مات نخليه هنا بيض مرة ثانيه، صح ايمن؟ لا، يدني بيضة. إي. بعد شنو عندك؟ عندي بعد هاي. ها؟ بيضة. عندك هاي البيضة، هاي تاع، هاي تاع شنو جواش؟ جواش ماشي، جواش طريقة كل شيء ماكو. لا لا عندي. هاي شنو عندك؟ بشوش؟ لا، انا عندي بيضتين. هذا مشوش ما شاء الله. ما بيضة، اشوفها. وين؟ لا لا، بيضة هنا. هاي بيضة ساترية هاي. إيه. هنا ما ادري جواي الخشبة. بس خش خش، شنو جوا والله؟ بيضتين. جوا بيضتين، المتابعين لازم نراويهم. لا، شنو اكو؟ هاي عندنا البش ودجاج العرب، ذني بس ذني دجاجات العرب عندنا. ما شاء الله، عندك هنا فرخ ايمن وبيضه فازده. فازده فازده بيضه هاي، لان قليل شلون عرفته فازده؟ هذا فرخ كبير. كبير. فهاي عيني سلمني، شوفه. وطلعنا لكم برا شباب للمحمية، المحمية مالتي. طبعا القفص شو اسوي لكم عنه؟ قفص مال صيد، بس ما صورت شلون سويته. يعني هالقفص قفص مال صيد، ان شاء الله راح نطلع بيه رحلات صيد، ولو ماخذينه مسوين بيه سياج وانا ما ادري. المهم طب جوا. اي شباب، هنا عندنا الباط، مثل ما تشوفون الباط ما شاء الله، اللهم صل على محمد وال محمد. ذني كلهن بطاط مالت ايمن. خلي كبرنا شوية ونذبح لنا من 10 وحدة نطلع بها سفرة ان شاء الله. اذا هاي الفيديو وصل 5000 like نذبح لنا بطة وبطتين، نذبح بطتين. اذا هاي وصل الفيديو 5000 like نذبح بطتين، بطة مالت 200,000 مشترك وبطة مال الفيديو 5000 like. انا هسه بطة مطلوب، يعني ما ناسي عدلان. هنا عندنا البشبوش، بش بش بشبوشي. البزازين عندنا هنا. خطية تاني تعطينا سمكة، يعطينا شي يوميا يصيد، يوميا يصيد وما يعطينا شي، قال هيك جاي عليه هنا. عم يعطيك، يعطيك. ها ايش تردين؟ وانت ايش تردين هاي يومها؟ هذا ايمن هذا في البطاط، تعال بط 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 بط. هاي يدتي جابت لي الاكل. وهاي عمتي، كل واحدة حصة. شوف ايمن دارين على المتابعين، شوف حتى جوني جاك. ها؟ حتى جوني جي. جوني ياكل. اقول زين، هذا جوني عفن ولا ما عفن؟ لا، ما عفن، مع المعاليه. مع المعاليه. اي، ما يجيس اي شيء، ما يجيس. ما يجيس. ما يطق. شوف. هنا ياكل حاله حاله. شو هذا؟ شو ما عندك؟ جو شيء. ياكل ويشبع، احنا ما يلنا يجي ياكل. والله. يلا انت لحد ما يروح نرجع لكم. يلا والسجن ياكلين. طبعا كلن الفيديو القادم راح يكون على هذا البرج، او هالفيديو القادم، او يعني عند ما اكمل البرج. صح ولا مو صح؟ صحيح. هذا هو البرج، ما عاد اصور لكم، عاد احرق الفيديو القادم. هذا البرج. يلا هنا ينتهي الفيديو ايمن. bye bye، مع السلامة، لا تنسون ال like والاشتراك في القناة، وهالبرج نزل لكم عليه.